السلام عليكم. وصفتنا لنهار اليوم هي سلطة فواكه، تجي بزاف بنينه، سهلة سريعة ومكوناتها بسيطة، تقدر اي وحده فيكم ديرها. نعرفوا بلي كامل نديروا سلطة الفواكه، بصح اليوم جبت لكم مكون زاد لها بنه على بنه. اول حاجة رايحين نديروا حبه تفاح اللي تكون طايبه في الماء مده 10 دقائق، وهذا هو السر اللي حيعطيها هذيك البنه. نحتاجوا حبات من الفريز، حبه من البرتقال، نحتاجوا علبتين من لايورت طبيعي، 3 ملاعق كبار تاع السكر، و3 ملاعق كبار تاع المسار، عفوا مش ايورت طبيعي، ايورت ذوق الفراوله. هنايا في récipient راح نقطع هذيك ال fraise كيما تحبوا، دوائر مربعات كيما حبيتوا، ونضيف عليها ايضا البرتقال، نضيف عليها 3 ملاعق كبار سكر، ونضيف عليها حبه التفاح هذيك اللي كنا طيبناها. صدقوني عطاتها واحد البنه مخالفة بزاف على التفاح كي يكون ني. هنايا ضفت لها المزهر، خلطتها وخليتها تستراح مده 10 دقائق. اذا حبيتوا نتوم خليوها على الاقل نص نهار ولا نهار كامل، راح هذاك ال fraise يطلق هذاك الماء ويجي بزاف بنين، فهمتوا. هنايا نجيب les verrines تاعي، نحط فيهم هذاك لايورت ونحط فيهم سلطة الفواكه تاعي، وندخلها الثلاجة تبرد. قد ما تبرد قد ما تجي بنينه. وهذه هي الوصفة تاعنا لنهار اليوم، سهلة سريعة، تقدر اي وحده تجربها. شوفوا تقدروا ديروا الفواكه كامل اللي عندكم، فقط ما تنساوش ديروا التفاح طايب ورجعوا لي بالاخبار. في الاخير وصفتنا لنهار اليوم هاي هي امامكم، ان شاء الله تعجبكم. ما تنساوش انكم تبارطاجيوها مع احبابكم واصدقائكم. السلام عليكم.